السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في أكلة وصفة سهلة. عاملين ايه يا رب دايما تكونوا بخير. هنعمل كنافة بالمانجا بطريقة حلوة قوي بجد، طعمها في حتة تانية خالص. كمان هنعمل لها الكريمة الاقتصادية، طعمها بيبقى تحفة جدا. يلا بينا نسمي الله ونبدأ على طول. معايا 4 حبات من المانجا، هقشرهم بالقشرة بتاعة البطاطس زي ما انتوا شايفين كده. بتقشر المانجا بسهولة وبتخليها طالعة رقيقة كده، ما فيهاش مانجا كتير، يدوب بس بتبقى فيها حاجة بسيطة قوي. خلاص كده انا خلصت المانجا، هاخدها بقى على التلاجة على طول، ويفضل لو هي طرية شوية تدخليها الفريزر. معايا دلوقتي نص كيلو من الكنافة جايباه من الفريزر، وهنفركه بايدينا زي ما انتوا شايفين كده علشان يتكسر معانا بكل سهولة. ما نستناش عليها لما تفك، لازم نفركها كده وهي لسه طالعة من الفريزر علشان تتفرك معانا بسرعة. بعد كده جبت طاسة كبيرة وهحط فيها 2 3 معالق من السمنة. بعد كده هحمر فيها الكنافة زي ما انتوا شايفين كده. خلاص هطفي عليها النار وهركنها على جنب لحد ما تبرد تماما. بعد كده هنعمل العسل بتاع او الشربات بتاع الكنافة. هجيب حلة واحط فيها 2 كوباية من السكر و1.5 كوباية من المية. ده للشربات اللي هو بيبقى وسط، ما هوش خفيف وما هوش تقيل. بعد كده هجيب عليه عصرة نص ليمونة، نص ليمونة بس كفاية قوي. هديهم تقليبة بسيطة خالص كده وهناخدهم على النار. هسيبها بقى تغلي زي ما انتوا شايفين كده لحد ما الرغوة بتاعتها تبتدي تصفر حاجة بسيطة. هطفي عليه النار على طول. هركنه برضو، هسيبه لحد ما يبرد تماما. في الوقت ده هبتدي اعمل الكريمة بتاعت الكنافة. هحط 5 كوبايات من اللبن، بعد كده هحط عليهم 4 معالق كبار من السكر. لو حابة تحطي على ال5 كوبايات لبن 5 معالق سكر مفيش مشكلة، بس انا هنا حطيت على ال5 كوبايات حطيت 4 معالق بس من السكر، علشان هيبقى فيه عسل هيتحط على الكنافة فالدنيا ما تبقاش مسكرة قوي. بعد كده هحط عليهم 5 معالق كبار من الدقيق و1 معلقة من النشا، علشان ناخد الكريمة مظبوطة. يبقى هنحط على لكل كوباية من اللبن معلقة من الدقيق، وهزود معلقة من النشا. هنقلبهم كويس قوي بقى السكر مع الدقيق مع النشا. هنقلبهم على البارد كده كويس قوي لحد ما السكر يبتدي يدوب تماما. بعد كده هاخدهم وهرفعهم على النار. زي ما انتوا شايفين ولعت عليهم النار، ولازم تبقى ايدنا فيه باستمرار. ما نشيلش ايدنا منها علشان ما تكلكعش. اول ما تغلي زي ما انتوا شايفين كده تعمل تبقبق كده زي ما انتوا شايفين. نطفي عليها النار على طول. هو ده القوام بتاعها المظبوط. بعد كده هنجيب الكنافة واحط عليها زي ما انت بقى دي حسب رغبتك. انا هنا هحط 1/4 كوباية بس من العسل اللي انا عملته. انا عاملة عسل كتير طبعا علشان هركن الباقي في برطمان في التلاجة علشان لما عاوزه ابقى استخدمه على طول. بالمرة بقى قلت بالمرة طالما هنعمل عسل نكتر شوية، مش كل شوية هنقعد نعمل عسل. هنساوي بقى الكنافة بتاعتنا. بعد كده هنزل عليها بالكريمة وهي سخنة على طول. قسمت الكنافة نصين زي ما انتوا شايفين كده علشان ما تبقاش عالية قوي. حطيت شوية برضو في القالب ده او في البولة دي زي ما انتوا شايفين. وفات شوية برضو هبقى اركنهم اعملهم مرة تانية. النص كيلو كنافة بيعمل معانا كمية حلوة قوي. انت بقى لو عندك قالب كبير قوي ممكن تحطيها فيه مرة واحدة. هقسم بقى الكريمة عليهم الاتنين. هسيبهم بقى لحد ما الكريمة تهدى شوية، بعد كده هدخلها التلاجة. على ما الكريمة تبرد هنجهز بقى الجيلي بتاعنا اللي هنحطه على وش المانجا. معايا هنا كيس واحد من الجيلي.
جايباه طبعا بطعم المانجا، وهضيف عليه كوباية مية مغلية زي ما انتوا شايفين كده. هقلبه بقى كويس قوي لحد ما السكر اللي في الجيلي يدوب خالص. خلاص كده السكر داب، هحط عليها بقى كوباية الا ربع من المية الساقعة. دي مية متلجة، ممكن تحطي مية من الحنفية عادي. لو حابة الجيلي يبقى تقيل حطي نص كوباية بس من المية الساقعة، لكن انا حباه يبقى طري شوية علشان يبقى بنفس الملمس بتاع الكريمة. مانيش حباه يعني يبقى اتقل من الكريمة، انا عايزاهم الاتنين كده يبقوا دايبين في بعض. بعد كده بقى انا جبت المانجا من التلاجة زي ما انتوا شايفين، وهحاول اقطعها شرايح من على البذرة. المانجا دي نوعها طري شوية. هاخد القطع الجامدة او المتماسكة اللي فيها وهقطعها مكعبات. باقي القطع اللي هي دايبة او ناعمة هكحت عليهم البذرة كويس قوي، هطلع كل اللي فيها. بعد كده هنصبه على وش الكريمة بتاعتنا الاول، وبعد كده هنحط القطع في الاخر. زي ما انتوا شايفين كده انا بنقي الحتت الجامدة اللي فيها، قطعتها مكعبات. بعد كده هجيب بقى اللي هي المانجا الطرية زي ما انتوا شايفين، اللي هي كحتها بقى من على البذرة، والصوص اللي هو نزل اصلا من القطع وانا بقطعها. هفردها بالراحة كده على وش الكريمة زي ما انتوا شايفين. بجد دي بتبقى احلى حاجة في المانجا، احلى ما تبقى كلها قطع بس كده متماسكة. لما بيبقى فيه طبقة طرية تحت القطع كده بتبقى جميلة جدا، بالذات بقى لما نيجي نحط معاها الجيلي. زي ما انتوا شايفين بقى هرجع ارص القطع اللي هي المتماسكة، هرصها كلها على وش المانجا زي ما انتوا شايفين. طبعا في الوقت ده احنا بنبقى سايبين الجيلي بيبرد في التلاجة. اتأكد طبعا ان الجيلي برد معايا تماما. بعد كده هاخد فنجال منه وهحطه على وش المانجا زي ما انتوا شايفين كده. انا هقسم برضو كيس الجيلي لمجين اتنين، مج هحطه على القالب ده، والمج التاني هحطه برضو على البولة اللي انتوا شايفينها دي. هجيب برضو المانجا اللي هي الناعمة زي ما انتوا شايفين وهحطها برضو على وش البولة في الاول. بعد كده هجيب القطع وهحطها على الوش. هنزلهم بقى من الطبق على طول علشان الموضوع ما يطولش. لسه هنقعد بقى ونشيل ونحط واحدة واحدة. ننزلهم كلهم كده مرة واحدة. خلاص كده انا خلصت. بعد كده هجيب نص الجيلي اللي انا كنت مبقياه وهحطه على الوش زي ما انتوا شايفين. هناخدها بقى وعلى التلاجة على طول. ده بقى شكلها بعد ما طلعت من التلاجة. طبعا انت الوقت ده حسب برودة التلاجة عندك، ما اقدرش اقولك هتقعد ساعة او اتنين. لا، بيبقى حسب التبريد عندك في التلاجة. كمان بيبقى حسب الجيلي. الجيلي لما بيبقى تقيل بيتمسك بسرعة، ولما بيبقى خفيف بياخد وقت شوية. وطبعا كلنا علشان لما بنبقى عايزين نعرف الجيلي ان كان تماسك كويس ولا لأ، بنلمسه طبعا بصباعنا كده لمسة بسيطة من على الوش. لو صباعنا طلع فيه جيلي بيبقى الجيلي كده لسه طري، فبنسيبه بقى لحد ما يجمد براحته. بس بصراحة منصحكيش برضو تعمل الحركة دي لانها بتبوظ شكل الصينية. لو هتعمليها يبقى هتلمسي من الطرف خالص بحرص قوي. طبعا لو عندك عيال صغيرة هم هيقوموا معاكي بالواجب وهيعملوا لك الحركة دي مرتين تلاتة على ما الجيلي يجمد تبقى عايزة ترمي الصينية. هو ده بقى القوام المناسب للجيلي، اللي هو الوسط، ماهوش جامد قوي وما هوش طري قوي. ده بيبقى دايب مع الكريمة، بجد بيبقى طعمه في حتة تانية. وبكده ابقى خلصت معاكم الكنافة بالمانجا بأحلى كريمة اقتصادية. أتمنى الطريقة تكون عجبتكم، أتمنى تجربوها، وبألف هنا وشفا.